d'abord من بعد ما شفنا c'est quoi un gène, c'est quoi un allèle, c'est quoi une mutation, اجي دابا ندخلوا شويه في المعقول. قولي هادشي كامل وماشي معقول. alors maintenant شنو كنا شفنا؟ قلت لكم هاد واحد لا ريلاسيون راه هي اللي راكم خدامين بها. شنو هي هاد لا ريلاسيون؟ ان لا دي ان ديالي composé de plusieurs gènes. Le gène est responsable d'une protéine بحال قلنا المثال قبيله ديال الميلانين وهاد البروتين راه هي اللي غتمشي وغتعطيني لو كاركتير هي اللي غتعطيني الصفه داكوغ. دابا غنبداو بالمرحله الاولى c'est-à-dire du gène à la protéine غنفهموا شنو تيطرا هنا. alors maintenant du gène à la protéine باش تفهموا مزيان شنو غنشوفوا انا نعطيك واحد المثال. نورمالمون لا سيلول ديالنا اللي هي هذه في وسط منها لو نوايو وفي وسط من النوايو قلنا فين عندي هنا لانفورماسيون جينيتيك داكوغ. عندي لا دي ان لي كي بورت لانفورماسيون جينيتيك. لي بروتيين اللي كيتركبوا او نيفو دو سيتوبلازم داكوغ. كنكتب لكم بالابريفياسيون مي تبعوا معايا شنو كنقول. دونك لا سيلول فيها السيتوبلازم وفيها لو نوايو. لو نوايو فين كاين لا دي ان ولا دي ان سي تال كي بورت لانفورماسيون جينيتيك. مي حنايا لي زيتود لقينا بلي لي بروتيين سون سانتيتيزي او نيفو دو سيتوبلازم ومن بعد البروتيين من غادي تركب ديك الساعه تتخرج من لا سيلول وكتعطينا لو كاركتير. ما ندخلوش دابا في هذوك لي ديتاي. الوغ دابا السؤال اللي تيطرح ميتنون لانفورماسيون جينيتيك راه مسدود عليها في لو نوايو لا دي ان. كنقول لك انفورماسيون جينيتيك يعني لا دي ان مسدود عليه في لو نوايو. عقلتو لو نوايو اي كومبوزي دون ممبران نوكليير. مزيان راه ديك لا ممبران نوكليير كنا شفنا في لا ميتوز راه ما كتحل حتى كتكون لا سيلول باغا دير لا ديفيزيون فقط. اما ملي كتكون لا سيلول ما غادير لا ديفيزيون لا والو لا دي ان راه ما تيخرجش من النوايو محصور في وسط من لو نوايو. و لا بروتين قلنا لا سانتيز ديالها التركيب ديالها تيتم او نيفو دو سيتوبلازم. السؤال اللي كيطرح ميتنون دابا حنا عرفنا بان لو جين يعني لا بيتيت بورسيون ديال لا دي ان فيها لانفورماسيون جينيتيك اللي غتحول لي البروتين. مي شنو اللي غادي كيفاش غتوقع هذا الامر هذا؟ كيفاش غادي يوقع؟ ياك لا دي ان سد عليه في لو نوايو والبروتين كتركب ليه في السيتوبلازم. دونك هنايا كنشوفوا دابري لي زيتود و لي دوكيومون اللي راكم درستو في لو كور عندي ان انترميديير عندي واحد الوسيط اللي غيتوسط ليا ما بين لا دي ان والبروتين. لا دي ان سد على راسها ولكن خاص ديك المعلومه ديالها تخرجها للسيتوبلازم باش تركب ليا البروتين. ولكن كيفاش غتخرجها وهي مسدوده عليها في وسط من لو نوايو؟ دونك هي راه تتبقى في وسط لو نوايو ما تتخرج ولكن واحد لا موليكول هي اللي غادي تاخذ المعلومه لانفورماسيون جينيتيك من عند لا دي ان وغتخرجها للسيتوبلازم. ومين غتخرجها للسيتوبلازم غيجيو واحد لي بيتي زورغانيت هادشي غنشوفو ان شاء الله من بعد هما اللي غيبداو يكونوا لينا لا بروتين ديالنا يعني غيديروا لا سانتيز دو لا بروتين. شنو سميت هاد لا موليكول اللي هي l'intermédiaire entre le noyau et le cytoplasme, c'est-à-dire entre l'ADN et la protéine, on l'appelle l'ARN messager. كنرمزوا ليه petit m. l'ARN messager جاي من رسول. un messager هو رسول يعني هاد l'ARN غتاخذ الرساله. شنو الرساله؟ شنو فيها l'information génétique وغتخرجها للسيتوبلازم وغتعطيهم الرساله وغتقول لهم بغينا البروتين الفلانيه صاوبوها لينا. هاد البروتين سميتها لايرين ميساجي. مناش مكونه لايرين ميساجي وشكون هي هاد لايرين ميساجي؟ لايرين ميساجي سي اوسي ان اسيد نوكلييك. دونك لي اسيد نوكلييك هما جوج ADN acide désoxyribonucléique. l'ARN c'est acide ribonucléique. دونك عقلتو علاش سمينا لا دي ان دي اسيد ديزوكسي حيت كنا لو ريبوز ناقصو اكسجين. لايرين لا الريبوز اللي مكونها اللي فوسط منها ما ناقصوش اكسجين دونك سميناها ريبونوكلييك اسيد ريبونوكلييك. هذا اول فرق ما بين لايرين وما بين لا دي ان. ثاني فرق عاوتاني او ميم طون كنعطيك الفرق ما بين لايرين ولا دي ان في نفس الوقت كنشوفوا مناش مكونه لايرين. وهاد لا ديفيرونس entre la DN et l'ARN ça se pose comme question au niveau des contrôles pas au niveau d'examen. يمكن شي مره تحطات في الاكزام. الوغ نكملوا هنايا. شنو الفرق الثاني؟
الفرق الثاني أن l'ARN messager est composé d'une seule chaîne de nucléotides. L'ADN عقلتو composé de deux chaînes de nucléotides liées entre elles au niveau des bases azotées par des liaisons hydrogènes. L'ARN messager là, l'ARN messager مكونة من une seule chaîne de nucléotides وتلقاو les nucléotides ديالنا لاصقين A, C و G وما عندهاش T. عوض T عندها او. الا مشيتي في الكونترول كتبتي لايغان ميساجي فيه تك كيضرب لك عليها كامله. حنا نشوفوا من بعد فاش كنحتاجوا لايغان ميساجي. الوغ هذا هو الفرق عاوتاني الاخر ان عندها لي نيوكليوتيد كيتشابهوا بحال دي ان اللي هو الادينين الغوانين السيتوزين ا و جي و سي ولكن ما عندهاش تي وعوض تي تلقاو او اللي كنسميوها الاوراسيل. دونك باغ اكزومبل نعطيك مثال عشوائي ديال اون موليكول ديال دي ان كنرمزو مثلا عنده ا سي او جي ا سي جي او ايتترا وما تلقاش تي كتلقى غير ا سي جي والاوراسيل اللي كنرمزو ليها ب او. ثاني عاوتاني الاختلاف الاخر عاوتاني اللي كاين ما بين لايغان ميساجي ولا دي ان سي كو لا دي ان elle est très longue. علاش لا دي ان est très longue؟ donc la DN est composée de deux chaînes de nucléotides. علاش elle est très longue؟ parce elle porte plusieurs gènes. كل partie من لا دي ان مسؤول على واحد الكاركتير. ce sont des gènes. دابا نبقى نقول لك جين نيشان راك فهمتي شنو هو لو جين. Mais ولكن l'ARN messager là, elle est très courte. Pourquoi? Parce qu'elle porte l'information génétique d'un seul gène. يعني شنو تيوقع هنايا؟ من نرسم لك هنا نعطيك غير باختصار اون بريف ولي ديتاي غنشوفوهم من بعد. هذا لا سيلول ديالي هذا لو نوايو وهنا سي لو سيتوبلازم داكوغ. دونك لا دي ان اللي هي هذه فوسط من لو نوايو. L'ARN messager, c'est quoi son rôle? Il va prendre l'information génétique de l'ADN, مسؤولة على un seul caractère, يعني مسؤولة على une seule protéine. حيت قلنا جين كيعطيني بروتين وبروتين راه هي اللي كتعطيني كاركتير. يعني في الحقيقة لو جين il est responsable de la synthèse d'une protéine و la protéine تعطيني الصفة ديالي الكاركتير. L'ADN est composé de plusieurs gènes. كل طريف منها c'est un gène. دابا l'ARN messager شنو غادي دير؟ غادي تنقل وهذا c'est ce qu'on appelle la transcription. هذا هو le phénomène اللي غادي نحفظوه maintenant غنشرحو لكم. La transcription de l'ADN en ARN messager. شنو غيدير l'ARN messager؟ غينقل المعلومه ديال ان سول جين. مثلا هاد لو جين هذا الطريف ديال الدي ان مسؤول على البروتين الميلانين. لا ميساجي ما تينقلش هاد لو جين وينقل هذا وهذا لا كينقل جين واحد. يعني لا ميساجي دابا اللي تكون راه il porte l'information génétique d'un seul gène. Une fois غيتكون هاد لا ميساجي غادي يخرج vers le cytoplasme. منين غادي يخرج في لا فيديو اللي شرحت لكم فيها لو نوايو قلت لكم عقلوا على هذه المعلومه غنعاودوا نرجعوا ليها. فو رابلي بلي لا ممبران نوكليير لا ممبران ديال لو نوايو كنا لقينا فيها دي بور ثقوب. ايوا هذوك الثقوب سبحان الله العظيم كيف كنقول ديما ما كاينش شي حاجه مخلوقه بشكل عشوائي اعتباطي وبالصدفه بحال كيقولوا شي وحدين. كلشي مخلوق باحكام من طرف الله سبحانه وتعالى. دونك هادوك لي بور هما الباب اللي غادي يخرج منه l'ARN messager du noyau vers le cytoplasme. دونك اون فوا غينقل الرساله. شنو هي الرساله؟ هذا هو لو جين. بغينا البروتين الميلانين نقل وتصاوب هذاك l'ARN messager خدا ليا الرساله ديالي لو ميساج. اش غيدير دابا؟ il va sortir vers le cytoplasme. و لا طاي ديالو كتكون صغيره. علاش صغيره؟ حيت elle porte l'information d'un seul gène. ديك الساعه اون فوا l'ARN messager كيخرج للسيتوبلازم ديك ابري هي لا ديرنيير بارتي ان شاء الله اللي نشوفوها في لا فيديو الجايه. كيجيو دي بيتي زورغانيت كيلصقوا على l'ARN messager كيبقاو يقراو لو ميساج. شنو هو لو ميساج؟ برودكسيون ديال لا بروتين ميلانين وكيبداو يصاوبوا لا بروتين ميلانين. هذه غادي نشوفوا من بعد كيفاش كتتم. انا غير شرحتها لك باش تفهمها. دونك كي قلنا l'ARN messager عندها une petite taille. Pourquoi? Parce qu'elle porte le message de l'information génétique d'un seul gène. Je vais vous maintenant comment se fait la transcription de l'ADN en ARN messager. Alors,
Supposons هذه هي la molécule d'ADN ديالي. هذا c'est le gène. كي قلنا l'ARN messager, il va transcrire un seul gène. Bien. Alors l'enzyme qui va travailler, qui قلت لكم دائما اللي كيخدم وكيبقى يركب ويلصق, ce sont des enzymes. L'enzyme maintenant qui va intervenir, il s'appelle ARN polymérase. Polymérase, بحال اللي كنا شفنا في l'ADN polymérase, c'est-à-dire que cette enzyme va effectuer la polymérisation. La polymérisation, l'association des nucléotides. L'ARN, c'est le seul enzyme qui va la duplication de l'ADN. Il y a 3 enzymes. Il y a un enzyme qui est l'ARN polymérase qui fait le travail. L'ADN polymérase qui l'hélicase qui va casser les liaisons. L'ARN polymérase qui fait tout. Donc, ثاني حاجه عاوتاني قبل ما نبدا نشرح حتى هي elle ne sait travailler que dans le sens 3' vers 5' بحال الشكل ديال l'ADN polymérase. Donc هنايا كتجي l'ARN polymérase غتلقى 3' elle va commencer à faire la transcription. شنو معنيتها la transcription؟ c'est-à-dire شنو الاسم ديالها ARN polymérase يعني غدير la polymérisation. غتلقى هنا الجي غتقلب في لو ميليو على السي وتبدا تركب. غتلقى السي غتقلب في لو ميليو على الجي et ainsi de suite. وغتخدم في لو سونس 3' vers 5'. غتلقى ا شنو في لو ميليو غتقلب غتقول لي تي ولكن قلنا لايغان ما فيهاش تي بعوض التي شنو كيولي عندها او. عاوتاني هنا تي غتحط ا تي غتحط ا جي غتحط سي وها هي تكونت لك لا موليكول ديالك ديال l'ARN messager. Comme vous remarquez, il est composé d'une seule chaîne de nucléotides وبلي ما تيكونش فيها تي فيها او. Dans ce cas هنا غنعطيوها حتى هي une polarité بكل بساطه. مادام بدات ليا ب 3' شنو تيكون قبالته تيكون 5'. وهنايا نسالت ليا ب 5' يعني النهايه ديالو 3'. c'est-à-dire que la molécule d'ARN messager ديالي le début ديالها c'est 5' et la fin ديالها c'est 3'. يعني la polarité ديالها est 5' vers 3'. une fois كتكون l'ARN messager شنو دارت دابا نقلت المعلومه نقلت l'information génétique. qu'est-ce qu'elle va faire maintenant? Elle va sortir du noyau vers le cytoplasme où va se faire la synthèse des protéines. هي la dernière partie اللي بقات في هذا le chapitre. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alors هنا نسيت واحد une petite information تحتاجوها بزاف لي زيكزارسيس تا ساليت لا فيديو عاد فكرتها قلت ضروري خصني نقولها لكم. alors l'ARN messager قلنا la transcription ديالها se fait dans le sens 3' vers 5'. donc مثلا l'ARN polymérase دابا ملي غتبغي تصاوب l'ARN messager غادي تمشي هاد لو بران اورينتي 3' 5' وغادي تصاوب la synthèse ديال l'ARN messager ديالنا. dans ce cas كنسمي هاد لو بران اللي تم عليه يعني au niveau duquel s'est faite la transcription كنسميه un brin transcrit يعني هو اللي دارت عليه la transcription. par contre l'autre brin اللي ما قاصتوش l'ARN messager وما دارتش منه la transcription كنسميه un brin non transcrit. d'accord وهذه غتبداو تحتاجوها في لي زيكزارسيس من يعطيك واحد البغان ديال الDN وفيه دي نوكليوتيد بشكل عشوائي كنحط لي نوكليوتيد مثلا تي تي ا ايتترا. فإلا قال لك في ليكزارسيس هاد لو بغان سي لو بغان ترانسكري صاوب ليا l'ARN ميساجي غتشد هذا وغتصاوب l'ARN ميساجي غتبقى تقول ا كتكون قبلتها او سي كتكون قبلتها جي هادي ا قبلتها تي دونك تي كنديرو او ها هي l'ARN ميساجي ديالك صاوبتيها. الا قال لك باللي راه هاد لو بغان سي ان بغان نون ترانسكري يعني شنو عطاك هاد الفوقاني ولكن l'ARN ميساجي شنو تدير كتصاوب l'ARN من لو بغان ترانسكري. دونك شنو غدير نتايا كتشد دونك حيدوا عليا هذه الحاله الاولى العاديه دابا هذا قالك لو بغان نون ترانسكري دونك شنو كدير كتشد هذا لو بران نون ترانسكري كتصاوب لو بران ترانسكري ومن كتصاوب لو بران ترانسكري عاد تتخرج l'ARN ميساجي ديالك. يعني مثلا في هذا المثال هذا قال لك سي لو بران نون ترانسكري خاصني نحولو لو بران ترانسكري يعني كدير واحد مقابل له قبلت اش تلقى تي انا دابا راه كنصاوب في لا دي ان كنصاوب لو بران ترانسكري
قبلت ا كتكون عندي تي، سي كيكون عندي جي، جي كيكون عندي سي. قبلت ا تي عاوتاني هادي قبلتها ا وهادي قبلتها تي. دابا من صوت لا دي ان ترانسكري عطاني هذا، دابا انا صاوبت هذا، عاد دابا الله يرضي عليك غتصاوب لا غان ميساجي. يعني قبلت تي غدير ا، سي، جي، قبلت ا عندي او، قبلت ا عندي او، قبلت تي عندي ا. وهذا هو لايغان ميساجي اللي غيكون عندك. دونك ديما ردوا البال واش عطاوكم ان بغان ترانسكري او لا عطاوكم ان بغان نون ترانسكري. الله يوفقكم.